ما تجيش عندنا المغرب ودير لنا هادشي. شحال كاع les chanteurs اللي جاو، حتى les Égyptiens غناو مزيان، من غيرها هي فين ما تجي المغرب دير هاد المشاكل. دخلنا حتى لداخل وخرجنا. 1400 درهم. ما دخلناش، هما ال ticket وما دخلناش. يمكن كاع تصور دابا يبان لك الناس خارجين، يلاه هي غنات جوج اغاني خارجين، يعني l'accès يمشي يموت شي حد حتى يتخنق ولا شي حاجه. ما دخلناش، ما دخلناش، ما كتبش ما. 1200 درهم. ما سمعناش ولا باخ. playback وما كتسمعوهاش مزيان، كتغني playback وما كتسمعوهاش مزيان وما دخلناش اصلا. دايرة ال playback، حنا الدي جي كنعرفوا نديروه في ديورنا. هذا هو fin de carrière ديالها. ما سمعنا والو، ما تنغمنا، ما سمعنا ما والو، لا حضور لا صوت لا بخي، ما درت حتى مجهود. وندمت جيت، لا علاقه، باش ما نكذبش، عرفتي ندمت وديت نقول الحمد لله ما حيدوا لي ال ticket، شفضوها لي وما شفضوا ليش التليفون. صراحة زعما كتغني غير playback، malheureusement on n'a pas apprécié، d'ailleurs on part plus tôt.